الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الأكرمين. أما بعد فقد قال الله تعالى في شأن حبيبه تعظيما وتكريما. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد النبي الأمي الذي قرن بالبركة بذاته ومحياه وتعطرت العباد من به ورياه. حضرت سایہ قبلہ تقبل اللہ عمرہ، والد محترم، اللہ ان لوگوں کا سایہ ہمیں تا قیامت تک ہم پر قرار رکھے، کیونکہ ہم گناہگار ہیں، ہماری حیات کوئی معنی نہیں ہے، اس کا فائدہ